أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله وكيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، وخاتم النبيين، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك